صباح الخير عليكم، اهلا وسهلا بكم حبيباتي. ان شاء الله الفيديو تاعي تلقاكم بخير وبصحه وعافيه. مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله حنتهناو من الطاقة السلبية، كما قالت لي واحد المشتركة، قالت لي قناتك معمره بالطاقة السلبية. ان شاء الله يجي الخير ان شاء الله. انا كي ضاقت بيا وما لقيتش لمن نحكي، حكيت لكم نتوما، حكيت لكم واش صار لي، لاني كنت vraiment زعفانه. لقيتكم نصحتوني ودبرتوا عليا، خاطر منين ذاك تحكي لشخص يكون يعرفك وقريب ليك، تشكيله ولا تحكي من بعد هذاك هو الاولاني اللي يدور عليك ويعايرك. لقيت صديقات ولقيت امهات واعيات الله يبارك، شاركتوني تجاربكم وشاركتوني حكاياتكم وحكيتولي ونحيتولي هذاك الضغط اللي كان فيا والالم اللي كان فيا. الحمد لله بدا يروح بشوية بشوية، بدا يروح لي هذاك الضغط، بديت نتفائل ونفرح بداري، بديت نطوي حوايجي ونسقم داري. اروحوا تشوفوا معايا روتين اليوم. جلمه نوض بكري tellement فرحانة tellement مانيش موالفه نحس بالشعور تاع العين ما كاش، تجي العين تعمر citerne نديرو ال machine وخلاص، لكن tellement مانيش عارفه كيفاش تجي العين، طول ما طولش. 4:30 نضت وقعدت نستنى نستنى نستنى، طولت ما جات، طولت ما جات العين. هنايا كانت 6:30، درت في ال baignoire، درت هذوك les couvertures تاع اللي نتغطاو بهم حنا. والله غير العظيم غير البرد، البرد لازم نغلقوا في الليل، بين الفوق كاين الهواء بارد. المهم نروحو نحكي لكم على ال garde-robe هذيك واش دارت فيا، واش دارت فيا. حاولت نخدمها انا ووليدي ونسقموها، ما عرفناش. الزوج كان خدام مع الضغط هذاك والانتخابات، ما يقدرش يدي congé ولا يدي لو كان نهار ولا زوج ما يقدرش. المهم حاولت انا وليدي، حاولت ما قدرتش. جبت راجل اللي خدمها لي. الحقيقة هذا راجل نعرفه ويخدم معايا، قلت له الا دبر لك واحد وتجو تخدموا لي ال garde-robe، تعاودوا تركبوها لي ونخلصكم اكيد. كثر خيره جا. وشتو انا ما نخاف نعيط لاي واحد، هذا انسان معروف ويخدم معنا وناس ملاح كامل، اللي يسحقوا في الخدمة يديه لدارو ويعاونو. كثر خيره ربي يحفظ له بنياته ان شاء الله. المهم قعدوا معاها تخيلوا من 10 حتى ل2 وهما يخدموا فيها. tellement كانت très ما حليناهاش هاد ال garde-robe من تزوجنا وهي مخدومة هكذاك. l'humidité وين كنت نسكن كانت هذه la chambre تاعي ما تدخلهاش الشمس، مشمخه مشمخه منديه. هذاك ال contreplaqué اللي من اللور كيما راكم تشوفوا، شوفوا من الداخل هو كاين شوية الضوء يبان مساكن. قد ما حاولوا معاها، قد ما حاولوا يسقموها من جهة، حتى زعفت قلت والله خلاص ولا نشري واحدة اخرى وخلاص، كيما رانا مزيرين في كلش نزيدو نخلو هذيك. ومن بعد قال لي لا لا، قال لي ان شاء الله نخدموها ونفروها معاها. خدموها لي الحمد لله. كنت حابة ندير لها vernis ولكن الوقت ما يكفيش. بديت نرجع في دوزاني بشوية بشوية. على بالكم ال garde-robe هي اللي تهز كلش، الخزانة تهز كلش، تحسيها ماهيش رافده لكن والله غير تفرغ لك. بديت نفرغ في الدوزان بشوية بشوية، ستفت شوية حوايج الزوج. هنايا جبت هذا المعطر عطرتها، خاطرش مازال فيها ريحه l'humidité. لو بصح هذا الدار اللي رانا ساكنينها دوكا بسم الله ما شاء الله، الشمس تدخلها، هذيك الشمس القوية الحارة. درت لها شوية معطر، ضربت لها مسحه خفيفة وبديت نستف. وزيدوا دبروا عليا خياتي، شوفوا لي la dalle de sol هذه كيفاش راها دايرة. سمحوا لي على روبتي اللي راها تجرجر في الارض، اكيد ما حبيتش نطلعها باش بحكم عيب والحجاب وكلش. بصح شوفوا لي la dalle de sol اللي ما راهيش ضاويه. وحده فيكم دير لي story، ام ماتين قالت لي، عطاتني اسم الجل هذاك اللي درتو بها، قالت لي درتو. شوفوا هنا راه ماشي وسخ، هنا هاد les traces ما عرفتهمش تاوعش، هاد les traces لي في الارض تاع ال ciment كي كانوا يخدموا ولا تاع ما على باليش كيفاش. الحيوط ثاني كيما قلت لكم ما عجبونيش، اكيد ان شاء الله نعاودوا لهم الصبيغه ما بين ما ستفنا برك دوزانا نعاودوا. شوفوا. ضربت مسحه لل couloir برك، ونوض درت لهم هذه مور الظهر، مور ما راحوا هذوك الخدامين. ولادي عطيتهم كلاو البيض والخبز تاع ما كاش كيفاش. كانت هنايا قريب 3 واقيلا. بعد ما درت لكم المونتاج للفيديو تاع البارح وجاوبت على تعليقاتكم ودعيت لكم، والله العظيم وحده تخلي لي دعوه طيبة كلام طيب نحسها صح راها دخلت لي في قلبي وراها صح حاسه بيا وش راني حاسه. المهم نوضت شمخت الطعام، كل واحد وش يقول له، نقولوا له الطعام، نقولوا له البربوشه، نقولوا له الكسكس، نقولوا له حنا نقولوا طعام ونقولوا بربوشه. المهم شمخت الطعام تاعي، درت الارطب هذاك الرقيق كامل، ودرت معاه حفنة تاع اللي شوية خشين باش يرفد بعضه. شمختو مليح مليح وجيت حليته فورته، لقيت ما عنديش، فورت الفوره الاولى والثانية وحطيته. مر العصر كلاو طعام بالسكر، حنا يحبوا ولادي طعام بالسكر، طعام باللبن، طعام بالرايب، طعام بالدلع، اللي كاينه ياكلوها. الدلع كانوا كلاوه الصباح كيما جبناه كانوا كلاوه، يسمى ما كنتش معوله ندير الطعام حتى خلاص لي الدلع. من بعد درت لهم sauce rouge، راحوا شراو لي طوماطيش تاع باطا واسمها سيم. شتو هما الفين سيم تجي ماشي حمراء وماشي شابه، والبارح جابها لي شابه حمراء تهبل، زدت درت شوية بزيادة جاتني la sauce حمراء، بصح معليش. المهم كلاوها وليداتي. ما كانش عندي لحميصه كيما على بالكم، ما كانش عندي خضرة واحدة اخرى، درت بطاطا في la sauce هذيك والراس تاع حار، وجات بنينه وكليناها والصحة والعافية. يجي ايامات وين ناكلو ماكلات ملاح، يجي ايامات وين نطيبو الكروفات ونطيبو les rôtis ونطيبو، وتجي ايامات لي نطبعو بطعام بالسكر، طعام بالحليب، طعام هكذا صوص خفيفة. كلاوها بسلامتهم، عجبتهم البطاطا طابت الله يبارك والحمد لله. كما قلت لكم نفرح بزاف بتعليقاتكم وبالنساء الايجابيات اللي يقولوا لي اصبري ومعليش وربي يفرج ورانا فتنا على هذه المرحلة. والله غير الله يبارك كاين نساء مجاهدات ما شاء الله، 17 عام و20 عام وانتي ساكنة في دار العائلة، والله غير بزاف يعطيكم الصحة. ماشي ساهل انك تسكني في دار العائلة. انا الحقيقة ما سكنتش معاهم، لكن هذه الدار الثانية كانوا يجوا في الصيف، يجوا في العطل، كان jamais كان عندنا مشكل مع بعضنا، jamais والله العظيم jamais كان عندنا مشكل. انا قلبي كبير وما نتقلقش، même يديروا لي زعما لقطات ولا ماشي يديروهم بالعاني، هذه هي العائلة. même شتي تكوني مع خياتك ومع داركم، ومنين ذاك يصرى سوء الفهم ويزعفوا الناس من بعضهم ونولوا والحمد لله. هنايا وليدي عاود جا بعد ما جات العين، شتو المرة الاولى حطيتهم في ال baignoire، ودركا جا عفسهم، قال لي بالاكي تصوريني، بالاكي يشوفوني صحاباتك. قلت له روح برك راني نصور لك غير رجليك. تفكرت بكري نديرو الباسينه وفي الحوش ونديرو الباسينه وكل وحده تغسل الكوفرطه تاعها ونطلعو ننشروهم في السطح. والله غير des souvenirs. حنا بكري ماما الكوفرطه تقولنا كل وحده تعاود تشيت الكوفرطه تاعها مليح مليح بالشيته هذيك تاع les manteaux وتطويها وتخبيها للشتا. هنايا عفسها مليح مليح، ومن بعد سيح هذاك الماء وزدنا ماء واحد اخر وشللناهم. الصحة والعافية إن شاء الله. ادعوا لي إن شاء الله ما نجيب لكمش الطاقة السلبية إن شاء الله. خلاص نهاية الأحزان راح تبداو معايا خطوة بخطوة في داري هذه. ربي يحفظكم إن شاء الله ويعطيكم صحتكم. ما تنساوليش ال j'aime، ما تنساوليش تعليق شباب، خلوا لي أمل بالحياة. ويعطيكم الصحة، إلى اللقاء.